ما هي أسباب صوت الشخير؟ عندما تنام فإن عضلات حلقك تسترخي كثيرا، مما يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء أثناء الشهيق والزفير، بحيث يجد الهواء صعوبة في التحرك إلى أسفل حلقك الضيق. وبينما يقوم جسمك بدفع الهواء إلى الأسفل، فإن ذلك يجعل الأنسجة المريحة في حلقك تهتز، مما يخلق صوت الشخير. وعلى الرغم من أن الشخير قد يكون غير ضار، إلا أنه يمكن أن يكون علامة على نقص الأكسجين.